أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. سبحان الله. نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته الله الله سبحان الله. داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. جميل جميل جميل. سبحان الله سبحان الله. داود وسليمان. سبحان الله سبحان الله. وكذلك نجزي المحسنين. وكذلك نجزي المحسنين.
وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من وإسماعيل واليسع ويونس وكلا فضلنا على العالمين. واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. وكلا فضلنا على بارك الله في عمرك. واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
بارك الله في عمرك. واه سبحان الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. سبحان الله. أحسن. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء سبحان الله. والسماء والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي سبحان الله. سبحان الله. بارك الله في عمرك. والحب ذو العصف والريحان
فبأي آلاء ربكما تكذبان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي سبحان الله سبحان الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ألم ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله ورأيت الناس يدخلون
يدخلون في دين الله أفواجا. إذا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد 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 ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله سبحان الله. بارك الله في عمرك. الله